بجاه حبيبك سيدنا أحمد محمد صلى الله عليه وسلم وبساداتنا البدريين أبي بكر رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه وعثمان رضي الله عنه وعلي رضي الله عنه وطلحة رضي الله عنه والزبير رضي الله عنه وعبد الرحمن رضي الله عنه وسعد رضي الله عنه وسعيد رضي الله عنه وأبي عبيدة رضي الله عنه والأخناس رضي الله عنه والأرقم رضي الله عنه وأنس رضي الله عنه وإياس رضي الله عنه وأنيس رضي الله عنه وإياس رضي الله عنه وأنس رضي الله عنه وأبي رضي الله عنه وأسعد رضي الله عنه وأوسين رضي الله عنه وبلال رضي الله عنه وبجير رضي الله عنه وفحات رضي الله عنه وبسبس رضي الله عنه والبراء رضي الله عنه وبشير رضي الله عنه والبشير رضي الله عنه وتميم رضي الله عنه وتميم رضي الله عنه وتميم رضي الله عنه وسقي رضي الله عنه وثعلبة رضي الله عنه وثابت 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 رضي الله عنه وثعلبة رضي الله عنه وثعلبة رضي الله عنه ورجب رضي الله عنه وجابر رضي الله عنه وجبير رضي الله عنه وجابر رضي الله عنه وجبير رضي الله عنه وجابر رضي الله عنه والجبار رضي الله عنه وحمزة رضي الله عنه وحطيب رضي الله عنه وحطيب رضي الله عنه والحصين رضي الله عنه والحارث رضي الله عنه والحفير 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 رضي الله عنه والحارثة رضي الله عنه وحارثة رضي الله عنه والحارث رضي الله عنه والحارث رضي الله عنه وحريث رضي الله عنه والحباب رضي الله عنه وحبيب رضي الله عنه وحرام رضي الله عنه وحمزة رضي الله عنه عليهم كل رضاهم والعطايا رحمة ونعم وآلاء من الحق تسرعون وبخالد رضي الله عنه وخباب رضي الله عنه وخباب رضي الله عنه وخنيس رضي الله عنه وخسين رضي الله عنه وخوي رضي الله عنه وخوات رضي الله عنه وخناش رضي الله عنه وفراش رضي الله عنه وخارجة رضي الله عنه وخلاد رضي الله عنه وخلاد رضي الله عنه وخلاد رضي الله عنه وخلاد رضي الله عنه وخالد رضي الله عنه وخليد رضي الله عنه
راشد رضي الله عنه والربيع رضي الله عنه ورحيلة رضي الله عنه وزيد رضي الله عنه وزيد رضي الله عنه وزيد رضي الله عنه وزياد رضي الله عنه وزياد رضي الله عنه وزياد رضي الله عنه وزيد رضي الله عنه وزيد رضي الله عنه وزيد رضي الله عنه وسائل رضي الله عنه وسائل رضي الله عنه وسبرة رضي الله عنه وزناد رضي الله عنه وسحيل رضي الله عنه وسويد رضي الله عنه وسعد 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 رضي الله عنه وسماك رضي الله عنه وسفيان رضي الله عنه وسلمى رضي الله عنه وسلمى رضي الله عنه وسلمى رضي الله عنه وسالم رضي الله عنه وسالم رضي الله عنه وسالم رضي الله عنه وسالم رضي الله عنه وسحيل رضي الله عنه وسعد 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 رضي الله عنه وسماك رضي الله عنه وسفيان رضي الله عنه وسراقة رضي الله عنه وسراقة رضي الله عنه وسليم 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 رضي الله عنه وسنان رضي الله عنه وسواد رضي الله عنه وسواد رضي الله عنه وشجاع رضي الله عنه وشماس رضي الله عنه وشريك رضي الله عنه وصفوان رضي الله عنه وسهيل رضي الله عنه وصبيح رضي الله عنه وصيفي رضي الله عنه والضحاك رضي الله عنه والضحاك رضي الله عنه وضمرة رضي الله عنه وكليب رضي الله عنه وتفيل رضي الله عنه وتفيل رضي الله عنه وتفيل رضي الله عنه عليهم الثناء والهناء وعزة ونور وأضواء تضيء وتلمع وبعاقل رضي الله عنه وعبيد رضي الله عنه وعمير رضي الله عنه وعمير رضي الله عنه وعبد الله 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 رضي الله عنه وعياض رضي الله عنه وعثمان رضي الله عنه وعقبة رضي الله عنه وأبا رضي الله عنه وعكاشة رضي الله عنه وعلي رضي الله عنه وعلي رضي الله عنه وعلي رضي الله عنه وعمار رضي الله عنه وعمري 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 رضي الله عنه وعلي رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه وعمير رضي الله عنه وعباد رضي الله عنه وعبيد رضي الله عنه وعبيد رضي الله عنه وعبيد رضي الله عنه وعبد الرحمن رضي الله عنه وعبد الله رضي الله عنه وعبد الله رضي الله عنه وعبد الله رضي الله عنه
وبساداتنا الأقحة حمزة رضي الله عنه وأنس رضي الله عنه وحنين رضي الله عنه وعوس رضي الله عنه وعوس رضي الله عنه وإلياس رضي الله عنه وثابت رضي الله عنه وثابت رضي الله عنه وثابت رضي الله عنه وثعلبة رضي الله عنه وسقف رضي الله عنه وسقف رضي الله
همومنا وكروبنا وأن تدفع بلاءنا ومصائبنا وتحصل مقاصدنا وتكفينا بحلالك عن حرامك وتغنينا بفضلك عمن سواك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كلما ذكر